السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم غادي نحضر معكم واحد الكيكه بمنعش، صراحة كتجي زوينة واقتصادية. ندوزو المقادير. بسم الله. غادي نحتاجو جوج بيضات، كاس ديال سنيده، نص كاس ديال الزيت، واحد ربع نتاع منعش ديال الفريز، ويمكن لكم ديروا اي نكهة بغيتو. غادي نزيد واحد نص كاس ديال الماء. غادي نخلط المكونات مزيان اللي عندي كيف ما كتشوفوا، وغادي نبدا كنزيد في الدقيق. بالنسبة للدقيق هزات ليا جوج كيسان وربع ديال العنبه، وتيبقى الدقيق على حساب النوعية اللي عندكم. صافي، وغادي نزيد واحد جوج خمارات حمرين، وغادي نخلط مزيان. وغادي نجيب ال moule، ديروا اي moule توفر عندكم. صافي، وغادي نديرو فيه الكيكه نتاعنا وندخلوها الفران. انا بطبيعة الحال ديما كندخل الكيكه الفران بارد. غادي نشعلو عليها من التحت حتى تبدا لنا كتحمر، عاد نعاودو نشعلو عليها من الفوق. ونخليكم مع تتمة الفيديو باش تشوفوا الطريقة والشكل النهائي.